السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. هذه البارتي الثانية من شابيتر لول. دونك في الفيديو الأول عملت دي تيب ستاندار. لي تيب ستاندار هما تيب ريال وتيب اونتيي وتيب شار وسترينج. دونك اليوم باش نكملو لي تيب اسكالير ونيميري وتيب انترفال، وباش نخدمو زادا تيب تابلو. دونك لي تيب اللي خدمناهم من الأول هما دي تيب ستاندار، معناها دي تيب بريديفيني عطاهمنا باسكال. اليوم باش نشوفو دي تيب جدد، نوع جديد معناها نتاع تيب. نتبعو مع بعضنا. دونك قبل ما نبدا في الفيديو باش نفسر حاجات. دونك انا قررت باش كل فيديو نعطيكم اون سيري اكزرسيس تخدموهم وانا نصلحهم في فيديو. دونك لهنا عملت الفيديو هذا على لي تيب ستاندار. دونك عندي ان فيش نتاع دي اكزرسيس. دونك هذه الفيش كيفاش كومون سا سباس. انت تعمل كومنتير في الفيديو وانا نبعثلك الفيش هذه. بون كل اتيديون عنده معناها الفيش الخاصة به. هذاك علاش لازمك تعمل كومنتير باش انا نبعثلك في ميساج بريفي الفيش اللي خاصة بك انت باش انا نصلحها ومن بعد نهبطها في فيديو. حاجة اخرى زادة، اذا كان انت تتفرج على الفيسبوك لازمك تبدل الكاليتي اتش دي. اذا كان كونيكسيون تاعك هي تنجم تبدلها اتش دي. دونك نمشي لهنا، نمشي كاليتي، نمشي اتش دي 720. بالنسبة اللي يتفرج على اليوتيوب واضحة الحكاية. وهذه الباج، دونك هذه باج فيسبوك نتاعي. وبيان سور في الاخر اذا كان عجبك الفيديو متنساش باش تعمل جيم وشاركه مع اصحابك. دونك نبداو الخدمة نتاعنا. دونك اللي يتفرج في الفيديو الاول كان تفكر حكينا على لي تيب ستاندار، حكينا على التيب انتيجر والتيب بوليان. دونك قلنا اللي تيب مالو الا اون سويت دو فالور. قلنا ان تيب انتيجر اقل فالور فيه هي موان 32 2032 32768. يمشي من موان 32000 حتىش 32000. هذا تيب انتيجر. هذوما لي فالور بوسيبل اللي نجم نلقاهم في تيب انتيجر. بالنسبه للتيب بوليان عندنا دو فالور بوسيبل اللي هما ترو والفولس. انا بار اكزومبل خطرت لي باش نعمل ان تيب خاص بيا. دونك السيد اللي عمل باسكال عمل دي تيب بريديفيني وعطاهم لنا حاضرين. احنا اذا كان نحبوا نعملوا تيب سي بوسيبل، نجم تصنع التيب نتاعك. دونك اش معناها تصنع التيب نتاعك؟ دونك تعمل ان انترفال فيه دي فالور معينين وتسمي التيب هذاك. دونك بار اكزومبل هنا حبيت نعمل ان تيب جور، ماذا بيا ديما نسميه باليوفا بالاس بور لا بون براتيك. معناها يوفا بالاس. انا عملت ان تيب جديد هو جور، وفيه بيان سور لي فيه لاندي ماردي، فيه لي جور معناها نعرفهم. كيفاش كومون سا سباس هذه معناها في الاناليز وكومون سا سباس في الباسكال. دونك شوفوا مع بعضنا هنا في الاناليز. اول حاجه لازم نعمل تي دي ان تي تابلو دو ديكلاراسيون دو نوفو تيب. لهنا عندنا تيب، نعمل ان تابلو ونعمل التيب شنو اسمه. انا سميته جور ونعمل ايجال لي فالور بوسيبل نتاعي. لهنا عملت ان تيب جديد اللي هو جور. دونك كومون سا سباس في الباسكال. في الباسكال نعمل تيب جور ايجال ليست نتاع لي فالور نتاعي. دونك ديما نفكر اللي تيب مالو الا ان انسومبل دو فالور. لهنا الانسومبل دو فالور نتاعي هي لاندي ماردي ميركودي. دونك لهنا عملت ريستريكسيون اللي هي على جور. اللي ريستريكسيون هذه شنو؟ ريستريكسيون معناها حددت، معناها عملت حددت شنو لي فالور اللي حاجتي بهم في الجور. معناها كي نعمل انا ديكلاري نجيو للديكلاراسيون كومون سا سباس ديكلاراسيون في الاناليز. دونك في الاناليز بيان سور تعرفوا لي تي دي يو. بار اكزومبل هنا عندي في البروغرام تاعي استعملت نومبر انتيجر ونكتب نومبر انتيجر. بار اكزومبل استعملت اون فاريابل جور 1 سميتها جور 1 التيب نتاعها جور. دونك جوست نعمل تيب ايجال جور، نجي لهنا نعمل جور. فوالا دونك واضحة. بالنسبة لباسكال كومون سا سباس نعمل بار اكزومبل عندي تيب انتيجر. هنا جوست باش نفسر لكم باش تعرف معناها تريبيري. بار اكزومبل عندي فاريابل اسمها نومبر انت هي انتيجر، ولا سميتها ا انتيجر التيب نتاعها انتيجر. احنا عملنا تيب جديد كي يولي يستعمل كيما نستعملو انتيجر ريال بوليان اي حاجة. معناها لهنا نعمل var جور 1
التيب نتاعو هو جور. دونك لهنا عملت فاريابل جور 1. فاريابل هذه اذا كان نستعملها نجم باغ اكزومبل نجي نعمل باغ اكزومبل نجي باش نستعمل جور 1. شنو تنجم تاخذ جور 1؟ تنجم باغ اكزومبل تكتب جور 1 ايكال لاندي باغ اكزومبل، هذه تمشي صافا. بالنسبة جور 1 ايكال باغ اكزومبل 5 ما تمشيش تعمل ايرور دو كومبيلاسيون خاطر 5 ماهيش في الانترفال نتاعنا. فوالا دونك هذاك كيفاش تصنع تيب جديد. جو بونس واضحة الحكاية ماهيش صعيبة، نتمنى فهمتوها. دونك نتعدى توا لتيب تابلو. باهي تيب تابلو شنو هو؟ نحنا باش نخدمو على التيب تابلو. التابلو يوني ديمونسيونيل. شو معناها يوني ديمونسيونيل؟ معناها فيه ديمونسيون واحدة، فيه كولون واحدة اللي هي هذه. معناها عندنا ان تابلو فيه كولون واحدة اللي هي هذه، في عندنا تبيع لي فالور اللي باش نحطوه. بالنسبة لي 0 و 1 و 2 هذيك راهي معناها ماهيش ماكش انت باش تعمرها، هذيك تعمل اوتوماتيكمون من عند الكومبيلاتور، من عند الباسكال ينيميروتي لي فالور اللي في التابلو. بالطبيعة يبدا الاندكساسيون تبدا من 0 حتىش للتايم تاع التابلو موانزا. معناها تمشي عندك الفالور 1 يعطيه الاندكس نتاعها 0، الفالور الثاني يعطيه الاندكس نتاعها 1 اتسيتيرا. بون لهنا لازمني ننتبه اللي لي فالور كلهم نفس التيب. معناها التابلو نتاعنا لازم لي فالور نتاعو يكونوا نفس التيب. معناها لان فالور 1 هي نفس التيب تاع 2 حتىش 5. معناها باغ اكزومبل فالور 1 ايكال 5، الفالور 2 لازمها ما تكونش باغ اكزومبل بون ما تكونش معناها باغ اكزومبل فالور 1 ماي 5 هي نقول احنا انتيجر. فالور 2 لازمها ما تكونش ريال، ما تكونش 5.2، سينو لهنا عندنا ايرور. بون لهنا في تيديو كيفاش نستعملوهم، كيفاش نعملو ديكلاراسيون تاع تابلو. سهل برشا. نعمل تابلو 1 باغ اكزومبل سميتو تابلو 1 ان تابلو دو 5 ريال. ولهنا الرول شنو الرول نتاعو؟ مثلا انا نحب نستوكي لي نوت تاع 5 إلاف. فوالا سوبوزون انا عندي تابلو تاع نحب نعمل تابلو مش نستوكي فيه لي كيلكو، معناها مش نستوكي فيه دي جور باغ اكزومبل اللي باش نخدم فيهم في السيمين 5 ايام في السيمين اللي هما لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي. هذوما الايامات اللي نخدمو فيهم. سامدي وديمونش سوبوزون ما نخدموش. دونك نعمل ان تابلو التيب نتاعو تابلو دو 5 جور والرول نتاعو ستوكي 5 جور دو ترافاي. باهي بالنسبة للباسكال كومون سا سباس؟ بالنسبة اذا كان باش نعمل التابلو الاول اللي هو تابلو 1 سموها احنا تابلو 1 خاطر خدمنا تابلو 1. باهي تابلو 1 تابلو دو 5 اونتي. دونك لهنا نعمل اري. اش معناها اري؟ معناها تابلو بالونجلي اري معناها تابلو اري دو 5 ريال. نعمل نجي هنا نعمل الانترفال نتاعي ديما يبدا من الان حتىش للتايم تاع التابلو 5 ريال اللي هو 5 اوف التيب نتاعي هنا اللي هو ريال. باهي اللي بالاخضر انا عملتهم اكسبري هذوكم باش نبدلهم. سيبوزون باش نعمل التابلو الثاني باش نعمل تابلو 2 اري اوف جور. سيبوزون احنا الجور ديجا عملنا تي دي ان تي نتاعنا، عملنا التيب ديكلارينا التيب الجديد نتاعنا هاو التيب الجديد اللي هو جور. دونك نجم نستعملو في وسط تابلو كيما نشوفو لهنا اوف جور. باهي سيبوزون توا نحب باغ اكزومبل عندنا باش نستوكي دي كلاس، شاك كلاس فيه 5 إلاف، فيه 5 لامبة باغ اكزومبل. لهنا شنو نجم نعمل؟ سامبلومون كيما كنا نفسرو هنا عملنا تابلو 1 تابلو دو 5 اونتيي، تابلو 2 تابلو دو 5 اونتيي، تابلو حتىش تابلو 5. في الباسكال كيف نعمل كلاس 1 array 1 5 of real، كلاس 2 array 1. بون هي هذه ريالمون هكا. بون احنا باش نعملوها هكا بيان سور، باش نعملوها كيما هكا صحيح ولا؟ مي معناها هي ريالمون هكا. باغ اكزومبل هذا مانيش باش نستعملهم في نفس السطر، نستعملهم ديفيرون مفرقين. باش نستعمل هذا باش نستعمل فونكسيون معينه، هذا فونكسيون اخرى، هذا فهمتوا معناها الحكايه كاين هكا رزينه شويه. معناها هنا سيمونش ان بو الحكايه ماهيش افيكاس. باش نشوفوا طريقه اخرى باش نتخلصوا من اشاك فوا نبقى نعاود
في الجملة هذه بالأحمر، هذه سا ديرونج ان بو، ماهيش معناها مزيانة برشا. وكيف كيف في التيديو هنا الحكاية ماهيش معناها مزيانة برشا، دونك لازمنا حل. باهي سورتو إذا كان عندي معناها يشتركوا في التيب ويشتركوا في النومبر. معناها هنا عندنا كلاس 1 كلاس 2 كلاس 5 الكلهم دي كلاس دو 5 إليف والكونتينيو نتاعهم ريال. بار اكزومبل هنا نرجع للتابلو. بار اكزومبل عندي ان تابلو اسمه بار اكزومبل هنا لي موين. طب التلميذ ذول هذا نتاع ان كلاس موين. التلميذ ذول جاب 12 5، التلميذ الثاني 13 12، التلميذ الثالث 13، الرابع 16 اتسيتيرا. هذا بار اكزومبل 15. باهي لهنا شنو عندنا دي كلاس الاول فيه التابلو هذا، كلاس الثاني بار اكزومبل التلميذ الثاني بار اكزومبل جايب 14. معناها لهنا كان تلاحظوا فما حاجة مشتركة. شنو هي الحاجة المشتركة؟ هي التيب ريال. معناها كل كلاس فيه دي زيتيديون عندهم اون موين التيب تاعو ريال، والكلاسات كلهم كيما تشوفوا لهنا فيهم 5 إليف. معناها هنا نجم نختصر لنا نجم الحكاية هذه الري في الري 1 حتى 5 فريل في غض نبقى نعاود فيه نجم نختصرها. بون كيفاش نجم نختصرها؟ معناها باش نبدلها بار اكزومبل هذه الري 1 حتى 5 فريل باش في غض ما نكتب الجملة هذه كاملة باش نكتب جوست كلاس. شنو معناها باش نصنع ان تيب كلاس يعوض هذا الكل. معناها هنا في بلاصة ما نكتب هذا الكل نكتب كلاس، في بلاصة ما نكتب array 5 نكتب كلاس. معناها هذه باش تربحني في الوقت وباش تربحني زيادة باش تربحني في معناها في تيديو في الباسكال. المهم ده دونك في الباسكال هنا باش نعملو var كلاس لازمني نصنع التيب ساعة في الباسكال. هنا شنو كيفاش نصنع التيب في الباسكال؟ نعمل تيب ولا هي عندي هيك كود. فوالا دونك في باسكال نعمل كلاس array 1 5 فريل، من بعد في الديكلاراسيون نجي نعمل كلاس 1 2 بوان كلاس. باهي هذا بالنسبة للتابلو. كيفاش نجم نعمل تابلو؟ جيسبر كو الفيديو يكون واضح. اذا كان عجبكم الفيديو نجم نعمل بارتي ثاني على لي ماتريس. شنيا هي ماتريس؟ هي تابلو دو بلوزيور ديمونسيون. معناها ما يعرفش فيه كولون واحدة، فيه اكثر من كولون، فيه 2 و 3 و 4. المهم فيه برشا كولون. نجم نعمل فيديو وحده. بون انا مش نحاول ما نطولش عليكم. بالنسبة للي انتريسي نجم يعمل كومنتير وانا نبعثو سيري ديكزارسيس على لي تابلو وزاد على لي فونكسيون اريتميتيك ستاندار يخدمهم. وبون انا هنا جوست توضيح بالنسبة للي نعملهم هكا بالبروسيال. هذوك معناها راهم بونوس ماهمش مهمين برشا. بون ماهمش مهمين ما تنجم ما تخدمهمش. بالنسبة للمهم هو الاصفر هنا باش يبين راك فهمت. تنجم ما تخدمش كل شيء. بون المهم تفهم. تنجم تقرا لي رول هنا نتاع كل فونكسيون. وباش نزيد زاده دي كالكول اكزرسيس على لي تابلو، وان شاء الله نكمل على لي ماتريس، وان شاء الله تكون المعلومه وصلت. واتري بيانتو ان شاء الله.